عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يتقبل منكم سائر الأعمال إن شاء الله. راح نعملو الانضمام إلى l'airdrop تاع ساتوشي. متستناش حتى توصل 1 الليل باش تنضم، مباشرة الآن ادخل إلى projet، تلقى تخرج لك في الواجهة هنا، اضغط هنا ثم تخرج لك هذه بالخانة باللون هذا، تعمل انضمام وانت انضممت إلى المشروع. نشوف هنا توزيع 500,000، هنا المشروع تاع المنصة. دوك نعمل له الترجمة هذا كامل ونحطه لكم في أول تعليق. في الأخير نقول لكم صحة عيدكم وربي يغفر لنا إن شاء الله ويغفر لكم. كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.